أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه صلاة والسلام عليك يا رسول الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه صلاة والسلام عليك يا رسول الله صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقهد والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كافي الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق موكبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين
راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله تعالى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وسلموا تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه صلاة والسلام عليك يا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. رب کائنات پروردگار عالم تیری عطا کردہ توفیق سے بھی قرآن پاک کی تلاوت کی گئی مخصوص آیات کو پڑھا گیا، درود تاج کو پڑھا گیا، درود پاک کو پڑھا گیا. کھانا حاضر پروردگار عالم اس پڑھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اس پر جو تو ثواب عطا کر ہم سب سے پہلے پیارے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما. آپ کی ازواج مطہرات بناتے طیبات اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما. آپ کے صدقے طفیل جملہ انبیاء کرام، جملہ صحابہ کرام، جملہ صدقین، شہداء، صالحین، تبع تابعین، ائمہ دین، مجتہدین کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما. حسنین کریمین آپ کے والدین جملہ شہداء کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما. حضور سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما. آپ کے والدین، مریدین، متوسلین، جملہ اولیاء کرام، جملہ بزرگان دین کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما. کل مؤمنین، کل مؤمنات والمسلمین والمسلمات کی ارواح کو پیش کرتے مولا قبول فرما. پروردگار عالم صاحب خانہ کی جان کی، مال کی، آبرو کی، عزت کی، ایمان کی حفاظت فرما. گھر میں رحمتوں کا نزول فرما. ہر بلا، ہر پریشانی، ہر مصیبت سے محفوظ فرما. پروردگار عالم اس گھر سے جتنے بھی چھوٹے بڑے انتقال کر چکے ان تمام کی ارواح کو پیش کرتے مولا قبول فرما. تمام ہی کی مغفرت فرما. بعد معافی درجات میں بلندی عطا فرما. پروردگار عالم ہم سب کو بھی تیاری موت، تیاری قبر، تیاری حشر کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار عالم گھروں میں رحمتوں کا نزول فرما. ہم میں سے بھی جس کے عزیز و اقربا، رشتہ دار، دوست و احباب انتقال کر چکے ان تمام کی ارواح کو پیش کرتے مولا قبول فرما. پروردگار عالم ہماری ان جملہ دعاؤں کو نبی کے صدقے میں اپنی بارگاہ میں قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی ونور عرش محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد.